حيت كاين واحد القضية خصكم تفهموها مزيان، هي اساسية في الدوله. كاين جهات الخلاصة ديال الكلام ديالها: واش باغي تاكل وتشرب طرف ديال الخبز؟ انت منا. باغي تبدا تفهم علينا؟ غتخرج مع الباب. وسيدي اللهم الباب. رانا هادشي الاخوان جيت قلت في البرلمان، واش عقلتي ولا نسيتيو؟ عقلتي ولا نسيتيو النهار اللي قلت لكم رانا الشنطة ديالي راه مصاوبه؟ ياك هذه اللي قلت، هذه الكلمه، الشنطة ولا شنو قلت؟ الشاكوش ولا شنو قلت؟ الحقيبة. الشنطة ما شدت لياش في راسي. تكون الحقيبة ديالي راه مصاوبه، فهمتي ولا؟ واحد النهار مشيت عند واحد الشخصية محترمه.